ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بكم في فيديو جديد من قناتي اتفرجي وجربي مع ام كريم. انا جايه النهارده اعمل معاكم لانشون. هعمله معاكم بطريقه بسيطه جدا وبمقادير بسيطه. زي ما انتوا شايفين كده هنحتاج هنا المفروض 6 بيضات. بس انا عملت 5 لان البيض كان كبير. اما البيض لو صغير فانتي هتعملي 6. وهنحتاج هنا 6 مثلثات جبنة، الجبنة النوع اللي انت حباه. و6 معالق دقيق. زي ما انتوا شايفين ان العدد هنا في الدقيق والجبنة والبيض قد بعض. وهنحتاج نص العدد بتاعهم. معايا هنا 3 مكعبات مرقة و3 فصوص توم و3 فصوص حبهان متفصصين كده بالشكل ده ومطلعين الحب بتاعهم. ربع معلقة فابريكا. وهنحتاج معلقة صغيرة فلفل اسمر. وهنحتاج نص كوباية زيت. ولو انتي عايزة تعملي نص الكمية دي علشان تجربي فيها الأول، فانت هتعملي من ده 3 ومن ده 3 ومن ده 3، وهتقللي برضو بنص الكمية. عايزة هتضعفي الكمية وهتضعفي العدد بتاع المكونات اللي قدامنا ديت. ومعايا هنا ده لون صحي هنعمل بيه لون اللانشون علشان يديلنا نفس لون اللانشون اللي بنجيبه من بره بالظبط. وهعمله معاكم دلوقتي في الخلاط. مش هنعمله في كبة ولا في حاجة، في الخلاط، وطبعا كلنا عندنا الخلاط. هبدأ الأول بالمواد السائلة ديت. هنحط مع بعض البيض وهنحط الزيت. هنعمل الأول المواد السائلة علشان لما نيجي نحط الدقيق يعرف يلف في الخلاط مع الحاجات دي. هنحط الجبنة وهنحط كل البهارات والمرقة والثوم بالشكل ده. وهبدأ أضرب فيه لغاية ما كل المكونات دي تنعم. انا هضربه كده شوية وهرجع تاني اضيف معاكم الدقيق واقول لكم هعمل فيه ايه. ورجعت لكم تاني بعد ما ضربت كل المواد السائلة كده والجبنة والبهارات في الخلاط. هضيف عليه دلوقتي الدقيق. نضيف عليه كده الدقيق بالشكل ده. وهنحط اللون ده هحط منه نقطتين 2 بس. هنحط نقطتين كده لغاية ما اللون بتاعه يظبط، لان هو اللون ده بيدي لون جامد. هحط كده نقطتين بالشكل ده بس. ولو انا احتجت وانا بلفه في الخلاط هضيف. لو انت معكش اللون الغذائي دوت هتزودي كمية الفابريكا لغاية ما تديكي لون في اللانشون. او تجيبي تجيبي بنجرايه وتسلقيها وتاخدي منها شريحتين وتحطيهم مع اللانشون في الخلاط، وهيديكي برضك نفس نتيجة اللون اللانشون اللي بنجيبه من بره بالظبط. هضربه دلوقتي كده مع بعضه. زي ما انتوا شايفين بدأ ياخد اللون اهوت. بس علشان صوت الخلاط وكده انا هفضل اضرب فيه لغاية ما ينعم خالص، وهرجع تاني اوريكم شكله. وده كده شكله بعد ما فرمته زي ما انتوا شايفين. انا ضفت له كمان نقطتين من اللون علشان ياخد اللون اللي انتوا شايفينه ده. ما تغمقهوش عن كده علشان لما بيستوى لونه بيغمق. فضلت الف فيه لغايه ما نعم. لازم تضربي فيه في الخلاط لغايه ما تحسي انه نعم خالص وما عادش فيه كتل دقيق ولا اي حاجه من ديت علشان ما تبوظوش في السوى. وهنحتاج معايا هنا بعد ما عملناه هنحتاج اكياس تلاجة بالشكل ده. انا جايبه اكياس صغيره اللي هي بتاعه العصير، بتاع عصير القصب. عندك اكياس تلاجة بتاعه اللبن عادي هتستخدميها. وهنحتاج الورق الحراري ده. هصبه دلوقتي في الاكياس كده بالشكل ده.
هفضي باقي الكمية وهرجع لكم تاني. وده كده شكله بعد ما عبيته زي ما انتوا شايفين كده. وطلعت منه اي هوا فيه، تفضلي تضغطي عليه كده لغاية ما كل الهوا اللي فيه يطلع. انا هربطه بفتلة كده بالشكل ده، مش هربطه بالكيس عشان هيبقى قصير. هنمسك الفتلة كده ونربطه، وهحطه برضك في كيس تاني علشان اضمن ان الكيس ما يفرقعش. وهربط الفتلة فيه كده بالشكل ده. انا ممكن تربطي الكيس ذات نفسه، بس علشان الكيس قصير معايا مش هعرف اربطه. هحطه كده في كيس تاني. بالشكل ده، وهربطه برضو من هنا بفتلة تانية. وده كده شكله زي ما انتوا شايفين بعد ما ربطته. هجيب بقى ورقة ألمونيا، تعملي ورقة ألمونيا كبيرة علشان تلفيه فيها كام لفة. وهنحطه كده ونبدأ نلفه كده بالشكل ده زي البونبوني كده بالظبط. ورق الألمونيا هو اللي بيديله الشكل بتاعه. ونلف دي كده زي البونبوني بالظبط، ونلف التانية عكسها. يعني هلفنا دي هنا، هنلف التانية عكسها كده ونضغطه كده بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. بقى شكله زي مدور. هاخده دلوقتي على النار عشان اسويه معاكم في حله فيها ميه، واوريكم انا بسواها ازاي. وزي ما انتوا شايفين كده انا حطيت هنا حله وحطيت فيها ميه لغايه ما غلت، وبعد كده حطيت فيها صابع اللانشون كده بالشكل ده. هسيبه دلوقتي في الميه لمده من ساعه لساعه ونص. هياخد معايا من ساعه لساعه ونص، وكل شويه هخش اقلبه على الجنب التاني. ولما يخلص ان شاء الله هسيبه لما يبرد خالص، وبعد كده احطه في التلاجة لمدة ساعتين او 3 على الاقل، لغاية ما عاد يعني احس ان هو ما عادش فيه اي سخونية خالص ومسك وبقى كويس. ولما اجي هقطعه معاكم وهوريكم شكله هيكون عامل ازاي. وده كده الشكل النهائي لللانشون. هو خد معايا على ساعة وربع. سبته لحد ما اتأكدت ان هو استوى خالص. انا ضغطت عليه وهو في ورق الألمونيا كده، لقيته اتماسك، فطلعته وفكيته من ورق الألمونيا، وسبته في الكيس لحد ما برد خالص. وبعد كده دخلته في التلاجة. قعد معايا حوالي من ليلة في التلاجة عشان انا كنت عاملاه اخر النهار. وهقطعه معاكم دلوقتي. زي ما انتوا شايفين كده انا قطعت كده شوية بالشكل ده. شايفين بيتقطع معانا بكل سهولة. تقطعيه بقى وتلفيه في التلاجة او تسيبيه مش متقطع عادي زي ما انت حابة بالشكل ده. شايفين؟ عايزة اوريكم لونه زي اللي بنجيبه الجاهز بالظبط. شايفين؟ ناعم وطالع كويس جدا، مفيش فيه اي حاجة مكلكعة، ونفس اللون اللي بنجيبه من بره. زي ما قلت لكم ما تزودوش اللون علشان هو لما بيستوى لونه بيغمق. وان شاء الله في فيديو تاني هعمل معاكم لانشون بالفراخ ولانشون باللحمة. انا حبيت اعمله كده معاكم من الاول بالجبنة والبيض عشان اعرفكم ان هو سهل وبسيط ومش بياخد معانا وقت خالص. اتمنى النهارده ان الفيديو بتاعي يكون عجبكم. ولو الفيديو بتاعي عجبكم ياريت تجربوه وتقولوا لي رايكم فيه ايه. وما تنسونيش بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد، ولايك وشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.